مع فروقات الحياة يجب أن نحارب ونناضل حتى نصل إلى السعادة، ولا نصلها إلا بالرضا. صباح الخير خياتي، وليداتي، بنياتي، كي راكم دايرين؟ نهاركم مبروك. اليوم نبدا لكم هذا الفيديو بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى مع وصفة التورتيلا لا بيض ولا حليب، ناجحة سهلة اقتصادية، مع أي حشو بغيتو تقدموه قدموه. أنا غادي نقدمها بالكبدة، حشو الكبدة. هنا راني دايرة râpée حبه بصل راني نقلي فيها، وراني دايرة هاد المزاطات منا يفيضوا كما تعرفوا بالملح والخل. ونروح للعجينه le temps اللي البصل راه يطيب. انا درت هنايا 4 مغارف تاع فرينه mixte، فرينه تنجموا تخدموا بها، المهم تكون mixte. ندير شوية ملح على راس المغرفه، كتشوفوا مغرفه تاع قهوة صغيرة، خمارة، سكر، زوج مغارف زيت، ونلم بالماء عادي. نلمها حتى نتحصل على عجين طري ومتماسك في نفس الوقت. كما راكم تشوفوا فيها راني نخدم فيها غاية. le temps اللي راني نخدم فيها ندير فيها هاد العملية، هي راهي تشرب، وهذوك الالياف وكش راهم كي نقولوا يشربوا ويتنفخوا معايا. انا خاصني شوية نزيد هنا على راس المغرف الفرينة ونلمها كما راكم تشوفوا حتى تحصلوا على كتلة كيما هكا متماسكة. ما تضمنوش لكم باللي تخدموا بها فيها العجين تتلصق معكم، لكن تيستو باليد اللي ما فيهاش العجين وتكون نقية. كما راكم تشوفوا خدميها مليح كيما راني نوري لكم، وخلوها ترتاح بجهة. نجيب البلاستيك، انا نبغي دائما نخدم بالبلاستيك، وكل وحده تخدم كيما حبت. هي تنجمي تخدميها غير sur le plan de travail تاعك فوق ال potager تاعك مع شوية فرينه، بصح هكا بعد قلت لك الحية نقية، ديري الفرينة والبلاستيك وخدميها. راني دايرة حبيبات زيتون يفيضوا في هنا الكاسرونه، راني دايرة الطاجين تاعي يحمى، وحليها ما غليظة رقيقه، ما تحليهاش متوسطه، خليها شوية رقيقه، وبديت تحلي فيها كيما هكا بالبلاستيك وبالفرينه mixte، تجيك العملية سهلة. ما تسوي لها الشكل تاعها كيما هكا، بديت تفورميها بالبلاع ولا بكاش cercle عندك فورميها، ما عندكش غير بالخدمة كيما هكا، وعطيها شكل جميل. انا الغلطة اللي درتها هنا هي الغاز كان ناقص ونسيته. هي normalement الغاز يكون فوق المتوسط قوي، وتحطي الحبة تاعك الحمان هو اللي ينفخها، وتبدي تحركي فيها كيما هكا، تقلبي فيها على الجهتين كل ثواني وقلبيها، كل ثواني وقلبيها، تبدا تتبلبل وتبدا تنتفخ معاك. انا راني نخدم في نبرد في الحبة الزاوجه، وراني نقلب في اللي راهي فوق النار كما راكم تشوفوا خواتاتي. طريقه سهلة، يجي خبز طري، يجي هشيش، ما يتفتتش، ما يتقرطش معاك، وديري باي حشو بغيتي. واللي تنجم تاكل المأكولات اللي تكون صابحه الغدوه الصباح، وتنجمي تخدمي كمية مليحة وديريها مليح تلميها مليح في ال papier film في البلاستيك وتدخليها في الفريجيدير. وما تبغي تخدمي تجبدي حبه ولا زوج، ما ديريش quantité كبيرة، ديري تاع يومين ولا. هذه هي، وتبدي تحركي فيه كيما هكا وتعبزي بيدك، تعبزي كيما كني نوري لك، تبدا هي تبلبل وتتنفخ معاك. هذه مين نقصت لها الغاز ما تفختش معايا شوية، غير تبلبلت غير شوية، بصح كي تبغي تحطيها دائما قوي لها الغاز بالخف، ذاك الحمان يعطيها هذاك النفخ اللي فيها. نزيد الحبة الزاوجه كما راكم تشوفوا، ما تخافيش، شوفي تضيع لك، سقميها مشيها، ما تخافيش كاع من الخبز sans gluten. زعما مادام تتعاملي معاه مادامك تولي تعرفي كي نقولوا كي تتعاملي معاه. هذه هي كما راكم تشوفوا، ها هي بدات تتنفخ، هاتش النار هي قاويه. هادو اللي عندهم الحساسية من الحليب، من البيض، تنجم ديري الخبز بطريقة سهلة وشهيه، اللي قد تكون الفرينة اللي قد تكون mixte. لا ما كانش الفرينة mixte ما ديرلكش الخبز التورتيلا زعما. هذه صراحة شوفوا يجي طري، يجي شباب، يتلوى، يتبرم، ما تخافيش منه كيما هكا. ها هذه راهي حامية مازال ما بردوش، خطيهم في البلاستيك كيما هكا وخليهم يعرقوا ويزيدوا يطروا معاك. نولي للحشو تاعنا. انا درت داك الزيتون غلا effilé، درته فوق في ديك la sauce، نزيد هذوك المزاطات اللي غليتهم قطعتهم عاود رميتهم، ونزيد الكبده اللي فانيه قطعتها ودرت غسلتها بالخل. انا جاتني la sauce شوية بيضة زدتها فلفله حمراء. كاملكم اي حشو تنجموا ديروه، هذا الحشو تجي شباب وتجي بنين. وزدت هنايا كما راكم تشوفوا. ما تبقى من الوصفة راني نخدم فيها ونحرك حتى تنشف، وكما نقولوا توقف على ديدامها حتى يبقى غير الزيت وحده، ثم نطفي. وذيك البطاطا راني نقلي فيها، وكيما هكا زدت مع الاخر شوية معدنوس، طفيت عليه الغاز. وشوفوا من طرات كي ولات طرية اكثر من اللي كانت في الاول. انا ما عندي لا فرماج لا والو، غادي نجيب الطاجين نحمية، ندير فيه شوية زبدة وشوية مارغرين عفوا، وندير شوية زيت، وعندي le petit suisse، ندير le petit suisse كيما هكا نتلي في بلاصة الفرماج، وندير الحشو تاعي ونطيبها بكل سهولة وكل كما يقولوا بساطة. ما كاش حاجة معقدة، ما كاش حاجة اللي تخليك تخافي من الطبخ بدون جلوتين. كما قالت لك وحده الصدمي وما تخافيش. عندي هنايا la sauce ايلا، هنايا راني دايرة sauce algérienne، انتم ديروا la sauce ولا المايونيز ولا الفرامج اللي بغيتو. شوفوا الحشو اختياري، ديري اللي بغيتي. المهم الخبز التورتيلا هذا انجح وصفه تاع خبز جربتها لدروك، واني نشارك فيها معكم، وانتم فاني جربوها وكلوها كيما نقولوا بصحاحكم، ما تحرموش نفوسكم، ما تجيكمش الحياة صعيبة ولا تحوسوا تشروا ولا تحوسوا. شوفوا ما كانش الضمان غير في نفسك، ما تضمني حتى وحده. الله يفتح على كل مؤمن والله يرزق كل مؤمن من بابه الواسع. لكن هذه الشري وهذا تكوموندي كوش، هذه خليها الاوقات الاضطراريه، تكوني بخاطره، تكوني بعيدة، تكوني الله اعلم، تنجمي تاكلي. بصح بتاكلي وتعتمدي على الشري تاع برا ما تضمني حتى حد، تضمني نفسك. هذه النصيحة ديها من عندي، وهذه عن تجربه راني نقول لك فيها. فيهم كيما هكا درت غير زوج حبيبات للحشا، وكيما تعرفوني وتعودتوا عليا خواتاتي حباباتي بنياتي، انا ما نكثرش وما نديرش اللي يبقى لغدوه الصباح، نطيب قيس قيس، طيبيهم كاع من les côtés كيما هكا. وها هي شو هذه فوت لها شوية في الطياب، لكن هذه mais فوت لها في الطياب جات خير من الاخرى، جات مقرمشه وجات فيها واحد البنه شابه شابه تاع ال grillé، جات شابه مع طبسي سلاطه ما شاء الله على هذه النعمة والله يدومها. واش نقول لكم في السلام ختام، تهلاو في روحكم.